غير بدو كل الصحف العالمية بدات hold-up argent et pouvoir. رئيس قسم ديال هيئة المنافسة رحلوا. rendez l'argent aux pétroliers. الان سنبدا الحملة الشرعية للشعب المغربي ضد اخطبوط السرقة والنهب والتزوير عزيز اخنوش. ووالله ذو العزة والجلال والبهجة والكمال، ستحاسب، ستعاقب، سترد المال العام والمال الخاص والمنهوب والمزور والمسروق. ووالله ذو العزة والجلال والبهجة والكمال، ساسجنك اما بالمغرب، وان كان مستحيل وغطي عليك وانت مسنود، ساسجنك خارج المغرب، وهذه هي مصيبتك العظمى بالله. فالبترول حقيقة البنزين كان تيجي من جهات خليجية وتوقف، تيجي من روسيا وكيتعطى لفرنسا، وعندنا النماري ديال les cargos ديال في الباخره، وعندنا كل شيء، وعندنا surtout les intermédiaires، فهمتي؟ هذا واحد من الدوسيات ديال عزيز اخنوش، هذا واحد من الدوسيات ديالو. عندنا les intermédiaires، كاين les intermédiaires ما بين روسيا، كاين حتى واحد كان مسؤول كبير في الحكومة من الشينوا، هادو الارقام ديالو، كل شيء هنايا، كان وزير. وعندنا حتى باش تصوبت الشركات offshore اللي هي كتبقى محافظة على ذاك le reliquat ديال الربح اللي كيجي مباشر. انا مازال ما قلت لكم شي الثمن، وهذه تقال من بعد بالضبط، وكتخلي ذاك ال reliquat وكتجيب عاود بثمن اخر، وكتخدم فرنساويين ب 10 ديال الاورو في الساعه. ومني كيجي اشكال دابا توضح من بعد، المغربية يلاه كيربح فيها واحد في 10، واحد في المية او ما كاملش، والشيء الاخر الشعب كيدفعو من جيبو، فهمتيو؟ هذا كاع ال fonds سميتو le fonds de commerce ديالهم اللي تصوبت به شركات اجنبيه، ها هو هذا. وكاين intermédiaire اخر هو امريكاني ولكن اصله يهودي مغربي، عضو في ورجل اعمال كبير، هو في فلوريد. ما عنديش الحق نقول الاسم ديالو دابا نظرا لهذا الشيء دابا les délibérations judiciaires ديال الشكايات اللي دايرين. ها هو الصورة ديالو بالجواز ديالو الامريكاني. هادو هما. وكاين اعتمادات اخرى بالانجليزية او بغيرها اللي بين روسيا وهاد الشركات اللي الا جينا نشوفوا غير هكا نقولوا عزيز اخنوش ما il ne figure pas، ولكن il figure par plusieurs باثباتات وشهادات، يعني des filiales. ومتوضح الان لان الفلوس كيمشيو للناس اللي هو موكلهم للشركات ديالو. خلي افريقيا، انا ما كتهمنيش، انا ما تهمتش افريقيا، تهمت الشخص عزيز اخنوش رجل الاعمال. افريقيا لا علاقة لي بها ولا تهمني، هذيك دايرينها غيش غطاء هكذا، couverture nationale، ما كتهمنيش. انا عمري ما تهمت افريقيا، كنتهم الشخص عزيز اخنوش، ماشي كنتهمو، عندي الثوابت. وهذا الشيء كله حنا كنطلبوا من صاحب الجلاله à la lumière de tout ça باش يقيل عزيز اخنوش ويحاسبوا. اما العقوبة ديالو او العقاب حنا لا تهمنا، حنا خصنا تحسن المعيشة ديال الشعب ونرجعوا لواحد الاثمنه اللي هي منخفضة ويرجع الشعب شوية يحيا، ماشي نقتلوه ونسيبوه في البحر. حنا سيبناه ونشدوا عليه من اللور ومن القدام، والوليدات ديالنا اما يمشيو يحركوا ولا يموتوا، ما كاين بحال اللي قالت فاطمة الزهراء المنصوري، والهلا يوصلها لذاك النهار. فاطمة المنصوري، الهلا يوصلك باش الناس تموت وانت تعطيهم الكفن. حتى انت راه تابعك الكفن وتابعك العقاب وتابعك عذاب القبر ان شاء الله. كل شيء غادي يدوز الوزارة وهذا الشيء وهذا وداك التخنفيش ديالك، ولكن انت متبوعه، وانت تكون متبوعه من اكبر المتبوعات باللي قلتي على المغاربة والاهانة ديالك ليهم، وحنا ما نسمعوش. حتى انت راه دايرين بك شكاية باذن الله. هادو من الوثائق اللي ديال الاثباتات بالانجليزية وتغيرهم دولية اللي في هذاك les rouages منين كيدوزوا الى اخره ب les sociétés مستعارة لهنا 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 لهنا. فانا كيف قلت لكم، اعذروني، انا وكلت ناس، وكلت محاكم، ثلاثة المحاكم دوليه، وعندهم استراتيجية وعندهم الشغل ديالهم هذاك قضائي. ما يمكنليش انا قبل من les délibérations نقول لهم وكلتكم وهنا انا فضحته، ما عندها حتى شي سنة، ما عندها حتى شي جدوى. قلتها لكم امس واقولها دائما، غير صبروا غير شوية باش من يعطوني الامر كل شيء غادي توضح. وثيقة وثيقة نعلقوها في الطابلو، في الطابلويات. بحال اللي عندنا هنايا او لهنا، وهذا نديروا محاضرة كبيره، محاضرة دولية سيحضرها شخصيات، تحضرها شخصيات مغربيه، رجال القانون، وكاين اللي فيهم وزير سابق وسفراء وغيرهم وغيرهم. السيمانة الجاية غادي يكون انخفاض في الاسعار، السيمانة اللي بعد منا بلاتي. وكيجي هذاك الناطق الرسمي ديال الويل ديال اخر زمان، ذاك الكذاب المنافق البائس، المتعلم ديال الشفار الكبير، ديال النصاب المحتال المهرب، صاحب تغسيل الاموال الوسخة عالميا، وتيوقف في المنصه، تقول هذه ديال الخطبة ديال نهار الجمعه. ملي كيجي يهضر شي صحفي ما كاع ما كيديهاش فيه. داك الكاميرامان حطنا غير على داك، تقول هو سيدنا محمد. ما خديتيو حتى شي اجراء، والو، لا في الطاقه، لا في التغذيه، لا في الصحه، ولكن بالعكس خديتيوها، درتي لها خوصصه، ولات ديالكم، ولات البلاد عندها واحد السطح عالي والعمود ديالو الفقري هشيش، غير تمس هذاك يطيح. ماتيشا كانت خصها تكون لها في بلاد ديالنا، حسب الخبراء وحسب حنا المغاربه، ب3 دراهم، الا كانت كاع غالية ب3 دراهم ونص مع البطاطا وغيرها. الناس في الخارج تتمتع بها باثمان بخيسه، والمغاربة ولاو، العالم ما كيفهمش. اليوم انا تيطرحوا عليا اسئلة شحال الناس من جميع مختلف الاجناس، اقسم بالله العلي العظيم، وهذا اخر رمضان، وتيقول لك on n'arrive pas à comprendre qu'est-ce qui se passe au Maroc، qué pasa، علاش الاثمان ديالكم طلعوا هكذا، وعلاش هادي وعلاش هادي؟ هادي راه ماشي عالمية او عالميه، لا، هذه تبخيسيا، سرقه، نهبا. ما كاينش شي ميدان في جميع المقاييس ديالو اللي ما تنهبش، ما كاينش شي واحد. وحسابكم حنا عندنا الوقت هاد نبقاو خايدين لكم، غير كنجبدوا في الاسرار ديالكم، الاسرار ديالكم، وانتم كتقولوا خليهم هذوك غير الحميري، الشعب هذوك ماشي شعب، يمشيو. راه هادي نحاكموكم طال الزمان او قصور. راه الحماية ديالكم باطله، وزعمتي وكذبتي على جلاله الملك، وتلاعبتيو بالسلطة الملكيه، وتلاعبتيو بحرمه الشعب، وحرمه الشعب مقدسه، وحرمه الشعب مقدسه، لان الناس من كتهز يديها واخا تكون ساكته يا الله، راه هذاك الملائكة ستصب عليكم من جهنم قبل ما توصلوا الاخرة صبا صبا من عذاب ومصائب، نتوما اولادكم.